ينضم إلينا من زيورخ ناجي نعمة، كبير مسؤولي الاستثمار في بيتيول أسيت مانجمنت. أهلا بك ناجي. يعني التوجهات في الأسواق، حالة الهلع، خروج السيولة، رفع الفائدة، كل هذه تؤثر على الأسواق. ماذا نتوقع وماذا نترقب الآن من الفيدرالي الأمريكي ومن المركزي الأوروبي؟ كل التوقعات تضعنا في إطار واحد، على الرغم من ذلك هناك حالة هلع في السوق. لماذا؟ صحيح كلامك، نعم هناك هلع لأننا ننتقل إلى مرحلة جديدة كليا، وذكرنا ذلك لعملائنا ومستثمرينا. ذكرنا لهم في بداية العام أننا سندخل في حقبة جديدة أو مرحلة جديدة، بمعنى الانتقال من معدلات فائدة متدنية إلى العالية، الانتقال من تضخم متدني إلى المرتفع. وهذه المرحلة الجديدة ستتطلب أدوات جديدة، لذلك هناك هلع في الأسواق. سبب الهلع هو أن المستثمرين يحاولون البحث عن طرق جديدة يتكيفون بها مع هذه المرحلة الجديدة. طيب، هذا بالنسبة للمستثمرين. بالنسبة للمشرعين في هذه المرحلة بعد كوفيد، بعد الجائحة، كنا بدأنا نرى نوعا من الانتعاش في الاقتصادات. جاءت المخاطر الجيوسياسية، أيضا الإغلاقات الصينية لتؤثر. في حال استمرت هذه الإغلاقات في الصين والحرب في أوكرانيا، إلى أي مدى بإمكان البنوك المركزية من التماسك؟ وهل يجب أن يغيروا في سياستهم؟ ما شعرنا به من الاحتياطي الفيدرالي أو ما لمحوا به هو أنهم سيستمرون في رفع معدلات الفائدة 50 نقطة أساس في يونيو على الأقل، وما يركزون عليه حاليا هو التضخم وما نسميه بتطويع التضخم. 18 شهرا من التعافي في أسواق الأسهم شهدناها، وكان هذا أطول من التعافي الذي يستمر ل 15 شهرا. كما أن أسواق الأسهم تداولت بشكل هجومي في منحنيات أو توجهات مرتفعة أكثر مما حدث في أي أزمة في السابق. هذه السياسات المالية والنقدية قد دفعت الأسعار إلى السقف لدرجة أن مؤشر البي أو Price to Earning قد تضاعف، ولذلك الهلع الذي رأيناه اليوم هو انحراف عما كان مسارا للتعافي. طيب، الأسواق الآن يبدو أنها تعكس اتجاهها في ظل هذه التراجعات التي نراها، ولو أنها تستقر نوعا ما. نعلم أن الأسواق تدخل في مرحلة السوق الهابطة، البير ماركت، عندما تتخطى نسبة تراجعها 20%. هل تتوقع أن نرى أو ندخل فعلا في سوق هابطة في الفترة القليلة المقبلة؟ عندما حدث أي تراجع ب20% في الفترات التاريخية السابقة، شعرنا بأن هناك تباطؤ أو سميناه تباطؤ في الاقتصاد، ولكنه ليس كساد. والمراحل التي نمر بها بركود أو كساد فهناك تخطي ل20% وصولا إلى 30%. ما لم نراه بعد اليوم هو سندات الشركات والهوامش الخزينة التي لم تتسع لدرجة الوصول إلى كساد أو ركود. الهبوط ب20% لا يعني أن الأسواق الائتمانية قد وصلت إلى ركود أو كساد، ولذلك علينا أن نظل حذرين بالرغم من هذا الهبوط ب20%. عندما نقول هبوط أو دخولنا في كساد أو ركود في الأسواق، كيف نفرق بين الركود في الأسواق والركود في الاقتصادات؟ يعني في الأسواق هي 20% تدخلنا في سوق هابطة. بالنسبة للاقتصاد كيف يمكن أن نحدد؟
عندما نقول ركود فيجب أن يعني ذلك ناتج إجمالي محلي بالسالب لربعين متتاليين، والأسواق دائما ما تسعر الركود قبل وصوله، ولذلك فأسواق الأسهم والأسواق الائتمانية تظل مسعرة ويتم التداول بمستوى الركود حتى قبل وصول الركود حوالي 6 أشهر قبل الريسيشن أو الركود. إذن المستثمر لن ينتظر حتى يجد نفسه في وسط الركود ويبدأ بالتحرك، بل أن ما يحدث اليوم في أسواق الأسهم هو التخوف من الركود، ولذلك هناك هلع، وهذا عادة ما يحدث قبل ضربة الركود على الاقتصادات. تقول القصص التاريخية أن الأسواق دائما تسبق الاقتصاد ب6 أشهر كما ذكرت. ناجي نعمة كبير مسؤولي الاستثمار في بيتوال أسيت مانجمنت، كنت معنا من زيورخ، شكرا جزيلا لك.